صحيتو يا جماعة، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حبيت نوجه رسالة هدية، ان شاء الله تلحق، ان شاء الله يشوفوا la vidéo هدية المعنيين بالامر، هادو اللي شايدين les administrations، la bureaucratie en Algérie، في les دايرة، في les mairies، في البوسطة، في هادوما. حبيت نقول لكم برك باللي لازم تحشموا على عرضكم شوية، احشموا على عرضكم شوية، خدموا شوية، كونوا رجال، كونوا رجال، كونوا رجال ونساء، نساء شوية mais رجال catastrophique، ما يخدموا ما يصدموا، نهار كامل مخبيين مور ال comptoir. واحد يلعب بالجرنان، واحد يحكي على المقارون، واحد يحكي على الزلابيه، واحد يحكي كذا، فهمت؟ في الفطار في رمضان c'est pareil، كيف كيف. احشموا على عرضكم شوية، الناس يتسنى، تخليو العجايز يتسناو، الشيوخ يتسناو، الناس كاع تستنى. علاش؟ علاش عليكم هكذا؟ علاش ما عجبتكش الخدمة؟ بدل الخدمة، روح ترقد في الدار، روح شوف واش دير حاجة واحدة اخرى. علاش تمسخروا بالناس؟ عند مسؤولية، هذه عندك مسؤولية. انا فاش يغيدني، قبل ما يعطيو لكم الخدمة هذه تحللوا باش تصيبوا خدمة. يا خويا يرحم والديك، حبيت نخدم شوية، حبيت، عندي العجوزة مريضه، عندي دراري. ومن بعد غير يعطيو لك الخدمة توليو شواكر، توليو مانيش عارف شنو، غوال، ني صباح الخير ني مس الخير ني والو. واش عندك؟ ما كاش، العشية غدوه ما على باليش. ومن بعد يجي صاحبك، صحة واش راك؟ يا نجوز جوز من هيك جوز. ايا خليونا من التقنبير هذا تاعكم، والله غير sérieux، بركات بهدلتونا، والله غير بهدلتونا وكرهتونا حياتنا يا صاحبي، كرهتونا حياتنا. la dernière fois جيت حبيت نبدل، حبيت نعاود ال permis، مات لي 60,000 ورقة. أخو جيب لي هادي، جيب لي هادي، ال S 12، S 8، S قدامنا. قلنا معليش، تروح نتايا مانيش عارف 3 ايام وانت تجري باش تجيب الكوارطه هادوك، فهمت؟ و imaginez انا من الجزائر، تما كوارتي كاع من الجزائر. imaginez اللي عنده باباه زايد في مضرب فلاني ولا فهمت على برا، ولا عنده ما يسوفري خو، عنده ما يجري. هذه وحده. ومن بعد كي نجيبوا لك كاع الكوارط، نقول لك وقتاش يوجد ال permis. انا عن بالي 2013، انا عن بالي 2013، بكري يقول لك شهر. انا عن بالي 2013، تقول لي قسمها على زوج يا سيدي، ما نحلموش، تقول لي 15 يوم. خبطني بشهرين، قال لك شهرين باش يوجد ال permis، يوجد في شهرين en 2013. وتسيب les ordinateurs والستيلوات والكايات، يقول لك شهرين. بابا شنو هذا يا صاحبي؟ وشنو هذا؟ la NASA هنايا؟ c'est quoi هذايا؟ ما فهمتش انايا علاه شهرين، علاه؟ قال لك non هادي منا من إيه. بنقول لكم حاجة، 3 شهور مازال ما وجدش، 3 شهور مازال ما وجدش ال permis، مازال بال récépissé 3 شهور. وقال لك رمضان هذا غير ما تكلش، رمضان ما تسناهمش كاع، قال لك مول العيد غير روح نحيها كاع، بالك يوجد لك ولا. شوفوا كيفاش العقلية هذيك. علاش ما تفهمش؟ تسيبهم يدوروا لتما ويقصروا يضحكوا، فهمت؟ الناس تسنى. ما تنساوش يا الخوا la pièce d'identité وكلش، ال permis، la carte d'identité، كلش. كاين الناس عندهم la retraite يروح يخرجوها، كاين يجبد دراهم من البوسطه، كاين يجبدها. على بالك كي يخرج ما يقبلولكش récépissé، donc لازم له la pièce d'identité، donc يقعد يستنى ويخليوه يستنى. ils s'en foutent royalement، ما على بالهمش كاع بيك. على بالكم بلي هما اللي كولاو البلاد؟ ولا كنت تسمعوا فيا؟ اه نتوما كوليتو البلاد، اه نتوما. permis 3 شهور، pièce d'identité تقول لي شهرين، وشنو هذا؟ وش بيكم؟ اخدم على روحك، نخدم ولا روح خدم جهة واحدة اخرى يا سيدي. ما تخدمش، خلي واحد اخرين يخدموا، خليهم يخدموا. علاش؟ عيب عليكم. وهكذا في البوسطه، هكذا في les impôts، هكذا في l'assurance، هكذا هكذا partout كاع. والشنايفيه يعني صباح الخير نيك داني والو. Jusqu'à quand هكذا يا صاحبي؟ Jusqu'à quand؟ Jusqu'à quand؟ Y en a marre، y en a marre يا صاحبي. 2013، كونوا جزائريين، كونوا فحوله، خدموا بلادكم، كونوا فحوله، خدموا بلادكم، travaillez، وقفوا بلادكم. راكو تكوليوها هكذايا، راكو تكوليوها. الناس تجري، واحد يجري، واحد منا، الناس ما تخدمش. دوك انا كي تجريني انا رايح ولي روح ولي، ما نخدمش انا، ما ندير والو، c'est contre-productif، فاهم؟ ما ندخل والو للبلاد، ما ندير والو في البلاد، فهمت؟ والاخر ما يخدمش، الاخر ما يخدمش، البلاد تكولي. وعلى جالك انت. بلاك قاعد في ال comptoir تقنبر بستيلو هذاك نهار كامل، تخربش في الورقه، وواحد يدير، واحد يقرا في الجرنان، واحد يحكي على مانيش عارف وشنو القصره، ومسخروا بالغاشي. ما كاش. دوك يجي. دوك انا نقول لكم يا جزائريين، ولا حبيتوا الناس ما تضحكش علينا، اوقف وقف، توقف في بلادك، فهمت؟ اوقف، اخدم خدمتك، كي تخلص خدمتك روح للدار يا سيدي، روح روح، مانيش عارف واش دير كاع، بصح فوق الخدمة اخدم. كل واحد il assume sa responsabilité، فهمت؟ ومن بعد تقول ما زادوا لي الشهريه، تبدا دير la grève وكدايا والبلاد، وتحصل في هذا وتحصل. انت اللي ما تخدمش انت، c'est toi qui ne travailles pas. ما كوش تخدموا، راكو تقنبروا نهار كامل وانتم تقنبروا. ان شاء الله يلحق لكم ال message برك باش تسمعوا برك، هذا ما كان. وما كاش اللي يراقبكم، même les responsables sont de mèche معاكم، فهمت؟ كل واحد شايد اتو على هذا، الاخر يخليه العشية يقول له مسكين اليوم ما نجيش، الاخر كذا، الاخر كذا، كاع vous êtes responsables كامل، عندكم المسؤولية هذه كامل، المسؤولية هذه عندكم. كونوا رجال، كونوا رجال، هذا ما كان. وخدم خدمتك.